حبي، شكرا بزاف، تصوبي لي الاكلة اللي عزيزه عليا. شكرا على واجب حبي. او اين الماكلة عزيزة عليك؟ Fried rice, fried rice. Fried rice. شحال هادي شنو كنت كنقول له؟ French fries. لقمان كيقول French fries. عافاك صوبي French fries. لا، ماشي French fries، fried rice. قولي لنا شنو فيها. فيها رز، فيها شي لحم ولا دجاج، شي حاجة، فيها البيض، فيها زنجبير، تومة، بصلة خضر، وأنا ندير شوية ديال الخزو. مرة مرة الناس كيديروا جلبانة، ولكن لقمان كيكره جلبانة. لا لا، جلبانة ماشي. وشنو فيها؟ أو صوص ديال الصوجا، ولكن انا كنصوب coconut aminos حيت انا ما كناكلش صوجا او ما كايناش هنايا في الدار. ماشي مشكل، لقمان عزيز عليا. الصوجا، انا عزيز عليا الصوجا. Coconut aminos. هذه coconut amino. لا. مش انا ما عمرني نصوبتك fried rice فيها صوص صوجا حبي، لا. شكرا بزاف. لا، شكراً. الله يعطيك الصحة بعدا. عندك ال fried rice. هي هذه الوجيبة، هذه هي fried rice. شكرا. ولكن ما بقاتش ليمون، ما بقاتش بصلة خضر، بلا خضر. ماشي مشكل، زوين، شكرا. صراحة. شكراً.